حبايبي عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. ده اول فيديو من سلسلة كروشيه من الصفر للاحتراف. في الفيديو ده هنتعلم اهم الادوات الاساسية اللي محتاجينها عشان نتعلم الكروشيه. هنعرف ايه الخيط المناسب اللي محتاجين نبدأ بيه، وايه انواع الابر المناسبة اللي نبدأ بيها، وازاي نتعامل مع شلة الخيط، وازاي نتحكم في الخيط بايدينا الشمال، وازاي نتحكم في الابرة بايدينا اليمين، او العكس لو انتي بتستخدمي ايديك الشمال. هنتعلم السليب نوت او عقدة البداية، وكمان هنتعلم اول غرزة اساسية من غرز الكروشيه وهي غرزة السلسلة. يلا بينا نبدأ. بالنسبة للادوات، علشان احنا لسه بنتعلم، فمن وجهة نظري مش لازم نجيب حاجات كتير وحاجات مكلفة في الاول. يعني محتاجين شلة خيط، وهقول لكم مواصفاتها دلوقتي، وهوك، وابرة تشطيب، والماركر. لو جبنا حاجات ازيد من احتياجاتنا ممكن نحس ان احنا اتكلفنا في الاول على الفاضي. انا شايفة مفيش داعي مادام احنا دلوقتي مركزين على التعليم وان احنا نتعود على الخيط والابرة اكتر من اي حاجة تانية. يعني محتاجين نبقى في انسجام ما بين الخيط والابرة ونتعود عليهم، وندي وقت للموضوع ده وما نشغلش نفسنا بالادوات، وبكتر الادوات هيشتتنا. طب ايه احسن مواصفات للشلة او للخيط اللي احنا هنتعامل معاه؟ هو اي خيط مكتوب عليه ان انت تستخدم له ابرة 4 مليمتر. في انواع كتير جدا، مثلا ده خيط كارما انتي بيلينج يعني ضد الوبرة. في انواع كتيرة، ممكن هيمالايا، ممكن اليزا. ده انا بحبه جدا علشان هو سوفتي. بالنسبة للابرة، افضل حاجة للبداية 4 مليمتر. بما اننا جبنا خيط او شلة مكتوب عليها ان احنا نستخدم 4 مليمتر، فالافضل ان احنا نستخدم 4 مليمتر. بعد كده ممكن نغير رقم الابرة، بس في البداية نلتزم بالمواصفات. في انواع ابرة تانية مناسبة للمبتدئات اللي هي 4.5 و5 مليمتر. التلات ابر دول حلوين جدا في الاستخدام كمبتدئين. تمام. موضوع بقى انها سيليكون او معدن ده شيء يعني مش عايزة ايدكم فيه، بس السيليكون اكيد مريحة اكتر من المعدن خصوصا في البداية. انما بعد كده لما ايدك بتتعود ما بنلاحظش الفرق قوي، او انا عن نفسي اخدت على المعدن فشايفة ان السيليكون ما بيفرقش معايا قوي. ابرة التشطيب او ابرة التنظيف مهمة، في منها معدن وفي منها بلاستيك. عايزة تجيبي منهم عدد او عايزة تجيبي واحدة، هما غالبا بيتباعوا بعدد، يعني 4 أو 5 مهمين. ولازم نتعود من البداية ازاي نشطب شغلنا اول باول. ده اسمه ماركر، تمام، شكل الدبوس كده، مهم علشان نقدر ان احنا نعلم شغلنا في البداية وما نتلخبطش ما بين الغرز. تمام. ساعات انا على فكرة ببدله بدبوس مشبك عادي جدا، الموضوع ما فيهوش اي تأييد. عايزاكم تاخدوا الموضوع ببساطة. انا عن نفسي اول ما بدأت اتعلمت بخيط وابرة بس. عايزة اقول لكم كمان الالوان المفضل ان احنا نبدأ بيها هي الالوان المحايدة. يعني ابعدوا عن الفواتح قوي والغوامق قوي. يعني الالوان البيجات، البينك، اللون المستردة زي اللي انا شغالة بيه ده كده برضو حلو جدا عشان الغرز تبقى واضحة قدامنا. تمام، جبنا الادوات. يلا بقى نتعلم ازاي نتعامل مع شلة الخيط. اولا بيبقى فيه خيط خارجي من بره. انا مش عايزاكم تشتغلوا بالخيط ده خالص، لان مع الوقت الشلة بتتلعبك وبتبقى مش سهلة في التعامل وفي السحب الخيط. طب احنا بنتعامل بالخيط اللي جوه. احنا بندخل ايدينا في اي مكان وبعدين بنسحب الخيط. ممكن تطلع معانا كلكعة كده، نبدأ ان احنا نفرطها علشان نطلع طرف الخيط. تمام. وده بيبقى شغلنا دايما في خيوط الصوف والقطن والحاجات دي. نبدأ بقى نتعامل مع الخيط. ننسى خالص ان في ابرة كروشيه. احنا دلوقتي عايزين نبدأ نتعود على الخيط وعلى مسكة الخيط. تمام. انتي لو بتستخدمي ايدك اليمين يعني مش شولة، يبقى الخيط هيبقى على ايدك الشمال. خلاص. طيب لو انتي بتستخدمي ايدك الشمال اصلا، بتكتبي بايدك الشمال، هتحطي الخيط على ايدك اليمين. خلاص. وبالتالي الشلة كمان على ايدك اليمين. خلونا نتعلم دلوقتي. لو انا هستخدم ايدي الشمال، اول نقطة بالنسبة لنا، يعني احنا عايزين نركن الابرة دلوقتي على جنب، ننساها. احنا عايزين نتعامل مع الخيط، عايزين نتعود ازاي نمسك الخيط. فالخيط علشان نمسكه، اولا كل واحد بيبقى ليه طريقة معينة في مسكة الخيط. انا هقول لكم الطريقة السهلة البسيطة اللي احنا ممكن نتعود عليها. ايدي بتبقى كده، باخد الخيط كده والفه على الصباع ده كده، برفعه على الصباع اللي بعده
كأنه خاتم، وبعدين بعدي الصباع اللي في النص وبعدين ألفه على سبابة من بره. تمام، بيبقى الشكل عامل كده. في ناس بالمناسبة بتلبس خاتم في الصباع التاني اللي هو البنسر ده، علشان بيبقى بلاستيك كده وناعم بيجري الخيط. وطبعا بمسك الخيط بعد كده او الشغل بعد كده بصباعيني الابهام والوسطى. تمام، هنشوف دلوقتي مع بعض بالتفصيل، بس اهم حاجة نركز في لفة الخيط. تمام، دي كانت اول طريقة. تمام، مسكت خاتم السبابة ومسكت خاتم البنسر. الخاتم اللي بنلبسوه بيسهل عليهم، بيجري الخيط. الطريقة اللي بعد كده برضو انا بلف الخيط من قدام، بس بطلع على طول بعد ما الف لفة على صباعي صغير على السبابة تاني بالشكل ده، بيبقى عامل كده. وبمسك برضو الخيط ابهام والوسطى. شايفين السحب هيبقى سهل ازاي؟ على حسب بقى كل واحد يجرب انهي طريقة مناسبة، ومع التعود هتلاقي نفسك بترتاح مع طريقة معينة. يبقى تاني دي الطريقة الاولى، تعالوا نجربها. هتبقى بالشكل ده. شايفين انا بعد كده بشتغل ازاي، بمسك الخيط ازاي وبسحب ازاي. طبعا ساعات الخيط بيبقى مكلكع في النص، فبنبدأ ان احنا نفك العقدة، وهكذا كل مرة. ما مثلا لما الخيط يفك من ايدي اقوم لفة تاني، بتلاقيكي نفسك ايدك اخدت عليها اصلا، ما بتلاحظيهاش يعني، ما بتركزيش فيها بعد كده. بس وهكذا الشغل بيبقى عامل كده. تمام، طبعا الخيط ما يبقاش مهوي قوي واحنا بنشتغل، وده اللي احنا هنقوله بعد شوية، ولا يبقى مشدود قوي، خلاص يبقى وسط. وهنركز في النقطة دي بالتفصيل بعد شوية. تمام كده، احنا اتعلمنا ازاي نتحكم في الخيط بايدينا الشمال. دلوقتي الدور على الابرة، ازاي نتحكم في الابرة وازاي نمسكها. دلوقتي ما ينفعش اقولك ايه افضل ماسكة للابرة، هقول لكم الطرق المختلفة، وانتي تبدأي تجربي تشوفي ايه المسكة المناسبة ليكي مع التجربة مع الخيط. في نوعين من المسكة عموما. النوع الاولاني هي مسكة السكينة، كأني كده ماسكة السكينة وبقطع. تمام، ده بيبقى معتمد انك ماسكة الابرة كلها بكف ايدك. والمسكة التانية هي مسكة القلم، تبقي ماسكة الابرة بصوابعك. تمام، يا اما ب3 صوابع او صباعين او 4 على حسب يعني. احنا كلنا اصلا حتى القلم بنمسكه بطريقة مختلفة، مش كلنا بنمسك القلم بطريقة واحدة. تمام، فبيعتمد برضو على مفاصل ايدك وصوابعك، والتحكم ده بيرجع من شخص للتاني. انا مقدرش اقولك امسكي الابرة كده او امسكيها بالطريقة التانية اللي هي بتاعة القلم. الموضوع بيرجع ليكي انتي ولراحتك انتي. تمام، ما تجبريش نفسك انك تمسكي الابرة بطريقة معينة عشان ايدك ما توجعكيش في الاخر. تمام، انا عن نفسي كهند بس احب قوي امسك الابرة كمسكة السكينة، او دي الطريقة المفضلة والمريحة ليا. لكن كفرجة انا بحب اتفرج دايما على اللي بيمسك الابرة بطريقة القلم، بحس ان هو ماسك ريشة وبيرسم مش بيشتغل كروشيه، بتبقى فعلا ممتعة قوي. تمام، دلوقتي هنفترض ان انا بمسك الابرة بمسكة القلم، فالطريقة بتبقى عاملة كده. شايفين انا راحت ايدي، يعني كف ايدي شكله مش مرتاح، يعني تحسوا ان انا مش بحرك بسهولة، مفصل ايديا ما بيتحركش بسهولة، لان انا مش متعودة على المسكة دي، ومش دي مش اريح حاجة ليا. ولو اجبرت نفسي ان انا اتعود عليها هبقى بطيئة والشغل مش هيطلع احسن حاجة. تمام، فالمسكة التانية بتاعتي اللي هي مسكة السكينة. تمام، طبعا شايفين تحكم الايد مع الصوابع مريح بالنسبة لي، حاسة ان هو مريح. ساعات كمان لما الابرة بتكون اكبر بمسكها بكافة ايدي كلها. تمام، فده زي ما قلت لكم يرجع لكم، ابدأوا امسكوا الابرة، ابدأوا جربوا، ما تجبروش نفسكم على مسكة معينة. لكن في العموم سواء مسكة القلم او مسكة السكينة، احنا دايما بنتحكم في الخيط بالحتة المقشوطة بتاعة الهوك دي اللي هي بتاعة السنارة. تمام، دي هي اللي بتمسك الخيط. طيب لو انا ماسكة الابرة بمسكة القلم، فانا بثبت الخيط او بتحكم في الخيط يا اما بصباع السبابة او بالوسطى، ده برضو بيبقى على حسب الصوابع وطول الصوابع والكلام ده كله. تمام، لو انا ماسكة برضو بمسكة السكينة، فتحكم الخيط هيبقى بصباع السبابة او الابهام، يعني على حسب برضو. تمام، انتوا هتكتشفوها مع نفسكم، جربوا كل السبل وكل الطرق وشوفوا ايه اكتر حاجة ارتحتوا لها.
ممكن تكتشفوا الموضوع ده بعد مثلا تجربة يوم كامل عادي. المهم ان انتوا تكونوا مرتاحين في مسكة الإبرة. هنا مثلا انا بوريكوا ازاي بتحكم في الخيط بصباع السبابة. انا هنا مش عايزاكم تركزوا على طريقة الغرزة او طريقة الشغل دلوقتي، دي هنركز عليها بالتفصيل قوي في الفيديوهات اللي جاية، انما انا بوريكم طريقة تحكم الإبرة. يعني خلوا عينكم على ايدي اليمين والإبرة، ازاي بحركها وازاي بمسك الإبرة وازاي بثبت الخيط او الكلام ده. خلاص احنا كده عرفنا ازاي ننسجم بايدينا الاتنين مع الخيط والإبرة. عايزين بقى نتعود على الطريقة دي، يعني نفضل نعمل براكتسنج، يعني نقعد حبة حلوين نعمل براكتسنج على الموضوع ده، لان الموضوع ده ممارسة وش يعني جدا بيبقى ممارسة. طبعا طبيعي قوي قوي ان مش من اول مرة ومن اول مسكة تحسي ان الموضوع سلس معاكي، لا هتلاقي الموضوع متلخبط والخيط غريب، خصوصا بقى لو مبتدئة خالص فعلا من الصفر. وده هدف السلسلة بتاعتي، اللي فعلا مش عارف يعني ايه إبرة ويعني ايه خيط وما بيمسكش عمره خيط وإبرة. فعايزاكي تاخدي كده يوم بحاله، يومين على راحتك، تقعدي تتعودي على مسكة الإبرة والخيط. ما تعمليش اي غرزة، ما تربطيش دماغك او ما تركزيش ازاي دلوقتي هعمل عقدة او هعمل شغل معين كوفية او كده، لا ركزي في حاجة واحدة بس، انا ازاي بمسك الإبرة وازاي بتعامل بالخيط، وابدأ اعمل نفسي ان انا بشتغل. وليكن مثلا غرزة السلسلة دي اللي احنا هنتعلمها النهاردة في الفيديو. طيب اي شغل في الدنيا قبل غرزة السلسلة لازم حاجة اسمها عقدة البداية او السليب نوت. في طريقتين للسليب نوت. اول طريقة يا اما بغرزة الكروشيه، بمسك طرف الخيط بيبقى ناحية اليمين والخيط اللي جاي من الشلة ناحية الشمال وبفرده، وبعدين لما بدخل بالإبرة بدخل بإيدي اليمين من ناحية الشمال، وبعدين شايفين بعمل ايه؟ باخد بالهوك الخيط وألفه الناحية التانية. شايفين الطريقة لحد ما اطلع كده انا عملت لفة على الإبرة، هقوم واخدة الخيط بالإبرة واطلع من اللفة دي، كده انا عملت سليب نوت. طيب لو الموضوع يعني عشان برضو لسه التحكم في الإبرة مش قد كده، اعملوها من غير إبرة. شايفين بنفرد الخيط نركد الإبرة على جنب مش محتاجينها، وبعدين هعمل عقدة صغيرة كده من اليمين للشمال، وبعد كده احط العقدة دي على الخيط الطويل اللي جاي من الشلة واسحب الخيط ده بإيدي او بالهوك وكده اشده واربط جامد كده. انا عملت عقدة البداية. يبقى كده في طريقتين لعقدة البداية. فكرة ان الخيط بتاعك يبقى طرف الخيط بتاعك يبقى طويل مش فارقة، كده احنا بنخفيه. ودلوقتي نبدأ ان احنا بعد ما عرفنا طريقة عقدة البداية ندخل على السلسلة. عايزاكي بقى تتمرني مسكة الإبرة مع الخيط بالسلسلة، ما تعمليش اي حاجة، تقعدي كده يوم بحاله لحد ما تتمكني على السلسلة انا بعمل ايه؟ بصوا، دايما انا باخد الخيط على الإبرة، تمام؟ مش كده، يعني كده، تمام. خلونا الاول اهي الخيط هيبقى على الابره ويقوم ساحب بالهوك، تمام. هي الاداه بتاعتنا الهوك دي اللي هي الحته المعكوفه دي او المقشوطه دي، هي دي اللي بنتحكم فيها بالخيط اهي. فانا بقوم ساحبه الخيط من الحلقه اللي على الابره بالشكل ده. نفس الكلام نفس الكلام نفس الكلام نفس الكلام، تمام، نفس الكلام. خلاص انتي بقى تبدأي تعملي بسرعة جدا. انا مش هجري الفيديو عشان اوريكم فكرة ان انت تعمل. طيب شايفين شكل السلسلة مظبوط وازاي متناسق مع بعضه؟ تمام. من البداية هي مش هتطلع معاكي كده في كورس يعني فور شور. طيب هتطلع معاكي عاملة ازاي؟ تعالوا تاني نرجع من البداية خالص. دي السليب نوت، تمام، وادي الايه تمام. طبعا انتي في الاول ممكن يعني تيجي بالنسبه لك الحلقه دي ما تبقاش واسعه كده، الحلقه دي ما تبقاش واسعه كده علشان الخيط ما يبقاش مهوي، ولا تبقى ضيقه جدا نو تبقى عادي، تمام، تبقى عادي. يعني الابره قادره تتحرك فيها، تمام،
بسهولة، قادرة تتحرك وتطلع وتدخل بسهولة. طيب دي اول نقطة. تاني نقطة، اول حاجة انتي لا بتشدي الخيط قوي، يعني الخيط بتاعك ده مش ربطاه جامد وشداه لاخره، ولا مهوياه على الاخر، وسط. يعني يبقى وسط، يعني تبقى الحرية فيه بسيطة، يعني مش مهوي. تمام. لما باجي بسحب بقى الخيط بتيجي النقطة بتاعتي اهي. تمام. ممكن هنا غصب عني اقوم موسعة، فتقوم الايه شايفين موسعة، وبعدين هضيق هوسع وهضيق هوسع وهضيق. شايفين انا مرة بوسع ومرة بضيق جدا، ومرة بوسع قوي ومرة بضيق قوي. ف شدت ايدي. تمام. انا هوريكم الايه الغلطة. تمام. هنا مثلا هضيق قوي، تمام. هنا هوسع قوي، هنا هضيق قوي. تمام. بصوا اللي حصل. شايفين هي مش متناسقة ازاي؟ هنا ضيقة جدا، هنا واسعة جدا، هنا متناسقة شوية، رجعنا وسعنا تاني، ضيقنا. دي عادي عادي في الاول تبقى كده بالنسبة لك، بس انا مش عايزة شغلك بعد كده لما تتمكني يبقى عامل كده، مش هيبقى احسن حاجة. تمام. لازم الغرز كلها تبقى متناسقة. تمام. فنيجي تاني من البداية. تمام. هنفترض مثلا ان انتي بدأتي اهو اهو، ايدك مستوى ايدك بالنسبة واحد، انتي متحكمة في ايدك بدي والابرة بدي، لا بتشدي هنا جامد ولا بتشدي هنا جامد. انتي تحاولي بقدر الامكان نفس تحكم ايدك في الاتنين واحد، لا ايد مريحة ولا ايد مشدودة، مرة مريحة ومرة مشدودة. لا، لو من البداية عايزة تضيقي ايدك ضيقي ايدك، من البداية عايزة تريحي ايدك ريحي ايدك. انا بفضل ان انت تكوني وسط وتخلي ايدك تاخد على الموضوع ده. وهي على فكرة بتختلف من واحدة لواحدة، يعني هي بتختلف من بصمة واحدة لبصمة التانية، يعني مش محدش هيطلع نفس الشكل. بس هو اهم حاجة ان كله يبقى متناسق على قد ما نقدر، ما يبقاش فيه اختلاف في الشغل نفسه. تمام. انت ممكن تعملي حاجه النهارده شد ايدك فيها شويه، فشنطه مثلا او كوفيه تطلع معاكي مشدوده بس كلها متناسقه. تمام. وكوفيه تانية هي نفس الكوفيه بنفس الخيط بنفس الابره بنفس الغرزه بكل حاجه، بس تطلع معاكي مختلفه. تمام. فايه الاختلاف؟ ايه الفرق في الاختلاف ده؟ هو ان انتي ريحتي ايدك النهارده شديتي ايدك بكره. تمام. فدي تعتبر غرزه السلسله. هي غرزة أساسية، مفيش شغل من غير الغرزة دي. يعني سواء شغل مستطيلي، هنعمل مثلا كوفية أو هنعمل أي حاجة، لازم هنتعلم الغرزة دي. في شغل دائري برضو يا جماعة بيبقى بنفس الغرزة دي، بس احنا مش هنتعلم هذه الطريقة. اتمنى تكونوا استفدتوا من الفيديو وتعلمتوا. عايزاكم تاخدوا على الموضوع وتجربوا. طيب هنا بقى عايزين ناخد بالنا من حاجة. السلسلة عندنا فيها شكل الضفيرة دي اللي هي الحلقتين بتوعها دي. لو لفينا السلسلة من ورا هنلاقي شايفين شكلها عامل ازاي، في نص دايرة كده. يعني لو خدتوا بالكوا هنا اهي في نص دايرة. النص دايرة دي في اغلب الوقت بنشتغل فيها. تمام. اغلب الوقت عايزاكم تركزوا فيها قوي، عشان في اغلب الوقت هنشتغل فيها. شكرا لمتابعتكم. كده احنا النهارده اتعلمنا غرزه اساسيه مهمه. استنوني في فيديو جديد ان شاء الله نتعلم فيه غرزه جديده بشرح مبسط جدا للمبتدئين. لو عجبكم الفيديو واستفدتوا منه ما تنسوش اللايك واكتبوا لي في الكومنتات، ومع السلامه.